نطلعوا شوية ال moral. رسميا مباراة الجزائر ضد النمسا راح تتلعب كاخر مباراة في الجولة الختامية من دور المجموعات، وين قدموا مباريات المجموعة تاع البرتغال وكولومبيا واوزباكستان ضد الكونغو كما راك تشوف قدامك على الساعة 12:30. هذو ضاري يلعبوا مورانا، يعني هما يكونوا الجولة الختامية في الجولات اللي تلعبوا. دوكا الجولة الثالثة سبحان الله شاءت الاقدار انه المجموعة تاعنا هي اللي راح تكون الجولة الختامية، وين يلعبوا احنا على 3 تاع الصباح وهم يلعبوا على 12:30. واش معناتها هذه؟ معناتها المنتخب الجزائري راح يكون عارف جميع نتائج الجولة الثالثة وراح يكون كلش مرتب. راح تبقى مجموعتنا هي اللي راح تتم شكون راح يتاهل في المركز الثاني، يا اما حنا يا اما النمسا. وباش نزيدكم المجموعة تاعنا اللي راح يكلاسي الثالث فيها عنده حظوظ ضئيلة باش يتاهل، parce que كاين بزاف راهم خير منا. دركا على كل حال راح نستناو مباريات تاع الكونغو، اضافه الى مباريات مجموعة تاع مصر، ايران، بلجيكا، هذو كاع عندهم حساب، اضافه الى مجموعة الاورجواي واسبانيا والراس الاخضر والسعودية، هذو كاع عندهم حظوظ باش يتاهلوا هذه المجموعة، يعني اسبانيا والراس الاخضر والسعودية والاورجواي. بالاختصار شنو هي الحاجة المليحه للمنتخب الجزائري هنا؟ هي انه المنتخب الوطني الجزائري وبيتكوفيتش و les joueurs وحنا كجزائريين والعالم complet يكون عارف واش لازم باش تتاهل الجزائر كاحسن ثالث، ولا لازم تربح باش تتاهل في المركز الثاني. وهنا سيتم مباشرة اقصاء النمسا اللي هي صراحة فاني عندها الفارق صفر، الا ربحناهم بنتيجة واحد راح يولي عندها ناقص واحد وممكن ما تتاهلش، ما يكفيهاش parce que عندها ثلاث نقاطي وكاين بزاف راهم لقطوا اربع نقاطي كاحسن ثالث. السما راكم فهمتوا واش كاين فما واش ما كاش. السما دوكا المنتخب الوطني الجزائري ما عندوش عذر، راح يدخل الماتش وهو عارف النتيجة اللي تاهلوا، لازم نربح النمسا 1-0 نتاهل، هذه مفروغ منها. مثال قال لازم الا خسرت مع النمسا لازم ما نخسرش ب score اكثر من واحد، هكا نتاهل. هذا exemple. لازم التعادل est-ce que يكفيني ما يكفينيش، يعني راح نكونوا عارفين كلش ما عندناش اعذار. ومنها منها منها نتبلي هنا حان وقت الانتقام من النمسا اللي صراحة الى ربحناهم خاصة ب score نسبه كبيرة راح نقصيوهم وما يتاهلوش كاحسن ثالث ونروحوا حنا والارجنتين. هذه هي. partager الفيديو خلي الناس تعرف هذه المعلومة باللي المنتخب الوطني الجزائري هو اللي راح يلعب الجولة الختامية، وحنا كجماهير وهما والعالم كل راح يعرف واش يلزم المنتخب الوطني الجزائري يدير مع النمسا باش يتاهل يا اما في المركز الثاني يا اما كاحسن ثالث يا اما ما يتاهلش.